عدنا والعود أحمد. مرحبا بكم أحبائي التلاميذ أقسام السنة الأولى متوسط. معكم أستاذة العلوم الطبيعة والحياة الأستاذة السيدة سعيد فريال. ما زلنا في الميدان الأول اللي هو الإنسان والصحة. ما زلنا نتحدث عن التغذية عند الإنسان. الجزء بعد ما صنفنا الأغذية حسب التركيب، حسب المصدر، حسب الأصل إلى غير ذلك، راح نعرفوا نطرقوا لدرس جديد وهو عواقب سوء التغذية. إذا فرطنا، إذا قمنا بالتفريط أو الإفراط في عنصر من عناصر الغذائية، ماذا سيحدث للإنسان؟ إذا يعاني الكثير من الناس في العالم من الاستهلاك الغير كافي. مفهوم؟ عفوا، هذه أمي بعثت لي رسالة. إذا من الاستهلاك الغير كافي أو الزائد للأغذية، فتزداد لديهم مخاطر الإصابة. شكرا لك. مخاطر الإصابة بالأمراض. إذا تأثير سوء التغذية، ندرس الوضعيات وضعية بوضعية ونقول لكم ماذا يترتب عن عن هذه الوضعية، ما هو العنصر الناقص من الغذاء. في بعض البلدان الإفريقية وأمريكا اللاتينية يتم الاعتماد في الغذاء على الحبوب اعتمادا كليا. نعلم أن الحبوب هي عبارة عن بروتينات نباتية. إذن فماذا يترتب عن ذلك؟ لاحظت بأنه في تلك المناطق ظهر لدى أطفالهم، خاصة الأطفال، مرض يدعى كواشيوركور. مرض الكواشيوركور. Très bien. تتمثل أعراضه في ضمور العضلات أو بطء نموها، نمو جسدي ضعيف، وتأخر النمو العقلي، وذلك لنقص الغذاء وخاصة البروتين الحيواني. إذن في حالة غياب البروتين الحيواني من أسماك ولحوم وبيض وحليب إلى غير ذلك، يتعرض الإنسان إلى مرض الكواشيوركور. مرض الكواشيوركور يدعى بمرض المناطق الإفريقية خاصة وأمريكا اللاتينية. مفهوم؟ فيؤدي إلى ضمور بضمور في العضلات أو بطء نموها، نمو جسدي ضعيف، وتأخر النمو العقلي. مفهوم؟ إذن هنا عرفنا بأنه في حال خص البروتين الحيواني راح يتعرض الإنسان إلى أمراض مترتبة عليها أمراض خطيرة جدا، وخاصة الصغار. لماذا؟ لأن الصغير يحتاج، ودرسنا هذا، إلى بروتينات، لأنه في مرحلة النمو. داكوغ. إذن يحتاج إلى أغذية البناء، وأغذية البناء واش قلت لكم؟ أباغ الماء والأملاح المعدنية والفيتامينات، لازم البروتين كيما حنا نقولوا لو سيمون، الإسمنت، باش نطلعوا نبنيو دار. البروتين هو المادة الأساسية باش نبنيو جسم الإنسان. نروح إلى وضعية ثانية، تأخير الفطام عند الأطفال الصغار أو الرضع، مع عدم تدعيم الحليب بأغذية أخرى. في بعض الحالات، وخاصة بعد الثورة الجزائرية، لاحظنا بأن بعض النساء لحاجتهم للغذاء، الفقر، في حالات الفقر خاصة، يؤخرن الفطام عند الأصغر، ظنا منهم أن الأم سترضع صغيرها بحليبها لكي تعوضه وينمو جسمه بطريقة سليمة. لكن الخطأ أين يكمن؟ بأنه بعد عامين الإنسان والرضيع يصبح غير كافي، حليب الأم يصبح غير كافي لغذائه، فنلاحظ في النتائج أو ما يترتب عنها من مخلفات ضعف وشحوب واصفرار. وقد بيّنت إجراء تحاليل الدم هناك نقص عنصر معدني اللي هو عنصر الحديد. داكوغ. إذن عنصر الحديد قد يؤدي إلى الأنيميا، فقر الدم. مفهوم؟ لماذا؟ لأنه كل الكريات الحمراء تحتوي على عنصر الحديد. إذن نقص الحديد يؤدي خاصة عند الصغار إلى شحوب وضعف واصفرار
ذلك لنقص عنصر الحديد ويؤدي إلى الأنيميا أو فقر الدم. الوضعية الثالثة اقتصرت أغذية مجموعة من البحارة. نعم، هناك مجموعة من البحارة يقضون عدة أيام أو أشهر في البحار، اعتمدوا إلا على المصبرات للكونسيرف والسمك مدة طويلة. هذه خلاتهم يعتمدون إلا على المواد المعلبات والمصبرات والسمك لمدة طويلة، دون اللجوء إلى أغذية أخرى، خاصة مثلا الحمضيات إلى غير ذلك والفواكه. خلت هذا الإنسان يتعرض إلى مرض يسمى بمرض داء الحفر، الأسقربوط. مفهوم؟ هو المرض الذي يصيب اللثة، لا جونسيف، يحدث نزيف دموي في اللثة ويؤدي إلى تعري الأسنان وتآكلها. إذا هنا لاحظوا بأنه عند نقص الفيتامين سي الموجود في الحمضيات ليزاغروم، خاصة اللي هي الليمون والبرتقال المندرين اليوسفي إلى غير ذلك، أدت إلى حدوث مرض خطير وهو مرض داء الحفر أو الأسقربوط عند البحارة. هنا صار البحارة أصبحوا يقشرون البرتقال، قشور البرتقال يجففونها ويديروا كوم دي، كيفاش نقولوا حنا، يمسحون اللثة تاعها بالقشور. لماذا؟ لأنها غنية بالفيتامين سي كعلاج أو كوقاية. نروح لوضعية رابعة وهي عدم تناول السمك. في حالة عدم تناول السمك لاحظنا بأن الناس اللي في المناطق الداخلية التي لا يوجد أو لا يتوفر لديهم السمك بطريقة كما نقول احنا منظمة، هناك تضخم في الغدة الدرقية أو يصابوا بالسلعة الدرقية، سي لو غواتر، انتفاخ في الغدة الدرقية الموجودة على مستوى الرقبة. إذا بعد التحليل لقوا بأنه عنصر اليود هو اللي ينقص تلك المجموعة من الناس، واليود خاصة نجده في الأسماك. ووجد الإنسان حل آخر معوض للأسماك، وهو الملح الذي نشتريه الآن، أو ملح الطعام أو ملح الطاولة. لو كان تروحوا تقراو أي ملح في البيت في المطبخ ستجدون أنه معالج باليود أو مضاف إليه عنصر اليود. لماذا؟ لأنه في حالة نقص عنصر اليود في جسم الإنسان قد يتعرض الإنسان إلى التضخم في الغدة الدرقية اللي هي قلنا سي لا مالادي تاع لو غواتر. هذه في حالة سوء التغذية. درسنا هذه الأربع وضعيات: مرض الكواشيوركور في حالة غياب البروتين الحيواني، مرض الأنيميا أو فقر الدم في حالة نقص الحديد، مرض الأسقربوط أو داء الحفر في حالة غياب الفيتامين سي، ومرض السلعة الدرقية أو تضخم الغدة الدرقية في حالة نقص عنصر اليود. نروح إلى نقطة أخرى وهي الإفراط. هذيك سي لو ديفيسيت، التفريط في عنصر ما. الآن نروح للإكسي، الإفراط في التغذية. في حالة الإفراط في التغذية المرض الرئيسي هو السمنة. لوبيزيتي يسبب الإفراط في تناول الأغذية تراكم الكميات الزائدة من هذه الأغذية، وتؤدي إلى زيادة الكتلة الجسمية التي نسميها بالسمنة، فتصعب حركة الجسم والقيام بالنشاطات الرياضية، وهذا ما يسبب العديد من الأمراض الأخرى كداء السكري والتجلط في الأوعية الدموية، الكوليسترول وغيرها. إذن السمنة كمرض رئيسي يتفرع منه أمراض مزمنة كثيرة، منها الديابيت، عندنا التجلط في الأوعية الدموية، عندنا الكوليسترول إلى غير ذلك. هذه في حالة الإفراط في التغذية وتراكم الكميات الزائدة. كيفاش نعرفوا اسكو رانا في حالة وزن نحيل، في حالة وزن زائد، أو في حالة سمنة؟ إذا عندنا واحد القاعدة نعتمد عليها نسميوها هو حساب لمؤشر كتلة الجسم، لانديس دو لا ماس كوربوريل ولا الIMC. يستعملوه بزاف
الأطباء، les pédiatres، les coachs sportifs يحسبوا لك دايما l'IMC ديالك، ولا أي إنسان فينا يقدر يحسب l'IMC. l'IMC c'est quoi؟ c'est كتلة الجسم، la masse، كتلة الجسم على طول الجسم أس2، ولا طول الجسم في طول الجسم، مفهوم؟ إذا كتلة الجسم على طول الجسم في طول الجسم. إذا كان هذاك المؤشر، مفهوم، مؤشر كتلة الجسم l'IMC يتراوح ما بين 25 إلى 30، مفهوم، من 25 إلى 30، إذن فهو في حالة وزن زائد. إذا كان تحت 25 راح يكون في حالة وزن عادي. إذا كان المؤشر l'IMC فوق 30 فنحن الآن قد ذقنا ناقوس الخطر ونحن في حالة سمنة، ربي بعدها علينا. إذن في الاستنتاج نقول بأنه أدركت أن أي خلل في التغذية يؤدي إلى أمراض مختلفة، وأن قيمة الغذاء ليست في كمه، ماشي في لا كونتيتي فقط، بل هي مرتبطة بشروط. يجب أن يكون الغذاء كاملا. لماذا؟ لأنه وجدنا أنه إذا خص أي عنصر يتعرض الإنسان إلى أمراض خطيرة. وأن يكون الغذاء نظيفا، هذه القواعد الصحية. وأن يكون متوازنا. شوفوا لاحظوا معايا، درت لكم هذا القرص باش تفهموا الغذاء المتوازن. لازم تكون فيه 60% اللي هي المساحة الزرقاء، راكم تشوفوا غلوسيدات، 60% غلوسيدات، 15% بروتينات، راكم تشوفوا البروتينات بالبرتقالي، و25% دسم اللي هي بالرمادي. هذه هي الغذاء أو قرص الغذاء المتوازن. وأن يكون موزع في وجبات منتظمة. تلك الوجبات اللي نسميها مجموعة الوجبات اللي نسموها الراتب الغذائي لازم يكون منظم. إذن فتعتبر هذه الشروط قواعد صحية أساسية يجب العمل بها، مفهوم؟ إذن طرقنا إلى الحالات في الغذاء اللي يكون إفراط في الغذاء ليؤدي إلى سمنة ويؤدي إلى أمراض أخرى، وتطرقنا كذلك إلى سوء أو التفريط في أي عنصر غذائي ما يؤدي إلى أمراض أخرى أو خطيرة قد تؤدي إلى، لاحظوا معي خاصة إذا لاحظتوا بعض الصور من المجاعة الموجودة في بلدان إفريقية، نجد أن تلك الصور جد مؤثرة لأطفال صغار لديهم انتفاخ في الجسم وضمور في العضلات اليد، ضمور لا يستطيعون حتى الوقوف. هناك فيديو اللي لاحظناه يعني تقشعر له الأبدان، يموت الإنسان أو يموت الطفل الصغير هكذا من نقص أي غذاء اللي هو خاصة البروتين الحيواني، مفهوم؟ إذن علينا بتنظيم غذائنا وتوفير كل العناصر الغذائية اللازمة وأن لا نفرط فيها. إذن أدعو لكم التوفيق إن شاء الله أبنائي في حصة أخرى إن شاء الله، والسلام عليكم.